زرعة في ناس تمطرنا وعن بلدنا لا ما تستغنى في بلدنا خلنا ناخذ لفة الطبيعة نعيش تقضي طبيعي وطعمه وهو بعادي عصير لبن جبن حليب وزبادي وش بتحصلونه في كل مكان إن كان جمعية أو دكان وبلدنا طازج وأحلى طعم والجودة دايم هي الأهم طبيعي وطعمه ما هو بعادي عصير لبن حليب وزبادي